مرحبا بك عطا الله الحسن. يزيد فضلك. وش رايك؟ كنت حاب تهضر من قبيل، هاي ليك la parole دوكا. لا، اولا وقبل كل شيء تحية لامي وابي، فهمني، واخي الحسن عطا الله، 25 سنه، licencié en chimie، comédien. راك سربيت لنا la comédie دوك من الدخلة، عطينا لك شويه، قلعت la comédie. من البداية يا. واش راك، ça va؟ والله لا رحمه، انتم؟ الحمد لله، الحمد لله. alors est-ce que كنت بايت في Alger ولا جيت من وهران اليوم ولا كيفاش؟ اودي الله يخلف على امين. شكون امين؟ امين GTD. كم شي هو كاع ما نلحقو، عادل خوجه في الغيبية وامين. اعطيك الصحة امين وعادل خوجه في الغيبيه. نجبدهم كاع انا. كامل. شحال درت الوقت باش لحقت؟ درنا شحال، 4 سوايع. بلا ما ديطاينا واش صرا. 4 سوايع ولا 2 سوايع ونص على حساب الامين. la vitesse. donc اليوم جيت بكري grâce الحمد لله. امين. الحمد لله، ربي يوفقنا Mais est-ce que تجي souvent Alger ولا ماشي بزاف non؟ مين داك خطرات، ماشي parce que كاين circulation كاع، راك فاهمني. اه، وهران والو واقع ما كاش بزاف ولا كاين شويه؟ شويه ولا ماشي كيما Alger. ماشي صمطه كيما Alger. هذه هي. Très bien. alors الحسن، كاين ناس بالك دوكا ما يسمعوا فينا، ما زعما ما يعرفوكش. كاين، bon، كاين بزاف اللي يعرفوك راهم يسمعوا فينا، mais بالك كاين quelques-uns ما يعرفوكش، كيفاش تبريزونتي روحك اليوم؟ نعاودوها تاع الحسن عطا، الحسن عطا الله، 25 سنه، في الملاعب الايطاليه، متحصل على licence في ال chimie، فهمني، comédien، scénariste، modèle، influenceur. شولا هادو كاع amateur، فاهم، ماشي كيما هادوك اللي يكتب لك acteur تحسب Netflix، فهمني. غادي نقول لك بزاف، راك فاهمني. على كل حال فهمني. الاحسن déjà شغل déjà كي جيت، واش رايك في الاستوديو تاع جو؟ لا سينما. Est-ce que يبان لك déjà كيما واش يبان بالك في que ce soit في les clips ولا في les émissions، ولا صغير، ولا شنو انطباعاتك على الاستوديو؟ Normal، مليح، يقدني زعما، فهمني. زعما هكا يعطوك استوديو، واش الحاجة الاولى اللي ديرها؟ Émission، clip، film؟ يعطوني استوديو دير مطرح. لا، ندير استوديو تاع موسيقى، انا نبغي الراب. اه، راب. وا je suis fan تاع راب، نبغي نسمع راب. Rap DZ ولا كامل rap، que ce soit؟ كامل، DZ، français، anglais، شوية شويه. شكون اللي تسمع le plus؟ شكون ال rappeur اللي تسمعو le plus، soit هنا في الجزائر ولا في l'étranger؟ هنايا، هنا ça dépend. راني هاد الاونة الاخيرة نسمع داك. و français نسمع PNL، anglais نسمع كل شيء. Très bien. قبل انت الاحسن، قبل ما تبدا في les réseaux sociaux، نقولوا كي كنت صغير ولا، وشنو هما les passions؟ واش كانوا les passions تاعك؟ انا je suis fan de sport، كنت ندير calisthénique. ما كنتش، j'espère ما كنتش هذوك، enfin كيما انا، زعما دير sport عامين بعد تحبس، دير sport واحد اخر عام. لا لا، انا كنت ندير بزاف sport شغل ما كنتش ناكل، فهمني، nutrition كان خاطيني، كنت ناكل شي حبات بيض، كنت حاسب غادي نطلع تولي عندي forme، فهمني. توسوست لها هادي، راك فاهمني، نقولها بزاف على بالك. ايا كنت ندير sport، انا نبغي sport. تما اي واحد راه يسمع فيها دروك، surtout لا كان فيه هذاك l'âge تاع هذاك اللي dévié فيه، ماذا بيا يدخل يدير sport، خطيه من هذاك الشكل صاروخ وكاع، parce que غادي à l'âge de 25 كاع غادي يندم. ما يفيدك. ما يفيده والو. Déjà غادي كي تكون انسان sportif، déjà تولي عندك confiance en soi، قاش يجيك شباب شغل. كيما راك اليوم. شويه، اليوم راني لابس oversize، راك فاهمني. Même الناس المعاملة تاعهم غادي تتبدل، راك فاهم. تعرف باللي المجتمع تاعنا يحقر بالعين، جاي superficiel، ما يقادركش على les principes تاعك وش تعرف ومنا superficiel، المظاهر. تسمى تهلا في المظهر تاعك، شغل من فوق غردك هي جاية كيما هكا. لا بغا مانيش عارف، تكون اينشتاين في مخك وتكون ما لابس غاية ولا قليل في الصحة ولا مشي شباب، غادي يحقروك، فاهمني، هذه هي. وش راه الحسن؟ ماشي الحسن، قلت لك الحسن، حسين. حسين خويا. Bon، اللي ما على بالهمش. عندي خويا توأم واه. توأم تانيك، هو تانيك نقولوا دخل تانيك في les réseaux، non؟ هو côté sport، champion d'Algérie تاع calisthénique وتاع street lifting. Alors وشنو calisthénique déjà؟ Calisthénique شغل كيما يقولوا العاميه، barre fixe، barre parallèle، فاهمني؟ توست العادي، راك فاهمني، على بالك راني نقولها بزاف. المهم ومن بعدها قلبها street lifting، شغل ترفد ال poids، تضرب barre fixe par exemple بال poids و barre parallèle بال poids. D'accord. تحية لخويا. تحية لحسين. وتحية خويا. تحية jumeaux ياك؟ واه، jumeaux. Jumeaux. شكون الكبير، انت ولا؟ انا يا كبير عليه شغل Quelques minutes. واحد 10 minutes، راك فاهم، شغل كنت قادر نقول له ما تخرج ولا خليته en cas ولا تودر، كاين فوتوكوبي في الدار. لحسن، انت قبل ما تبدا في les réseaux ولا قبل ما دير ال contenu اللي ديرو دوكا، شكون هما les créateurs اللي كنت تتبعهم، que ce soit في الجزائر ولا في l'étranger؟ Bon، الجزائر ما كنتش نتبع بزاف. في 2012 وكاع كنت نتبع سيبريان، ميستر في، كنت français، فاهم؟ وهنا في l'Algérie نعقل كنت ندخل في يوتيوب، كان كاين بودكاست. بودكاست هو اللي كان طاغي، كان يخرج لي عادل سويزي ومراد اوديو، زعما هادو زوج اللي كانوا يخرجوا لي. وانا في 2012 كنت ندير les vidéos وكانوا يجيبوا les vues، كنا مسمين روحنا توينز برود. اه، كنا donc كنت مع تانيك مع حسين. كنا نديرو بودكاست وكاع كنا نجيبوا les vues، كانت تلحق 300 K وكاع في 2012. اه oui. واحد النهار نضنا، خويا دمرني، نضنا كيما ها، قال لي ما ندخلوا لا دراهم لا والو منهم وراهم يدونا الوقت. حبست. عاود 2017 هكا عاود بديت، شغل كنت متكسل، نوض درت vidéo direct، كان عندي اوبو، درت سيلفي نيف قد نهار، ايا بديت نهضر هكا، تلاقيت اقبال من الجماهير، نوجه لهم تحيه، ايوا دخلنا العالمية بشوية بشويه. هذه quelle année هذه، اسمح لي؟ هذه في 2017. D'accord. تحية الاوبو تاعي، parce que بلا به يكون ما رانيش هنا، الحمد لله. Mais اصبر، قولي 2012، donc قعدتوا من 2012 حتى لمن انت وخوك تخدموا؟ شحال من عام وانتم تخدموا؟ شوف، قعد درنا من 2012 وقيله 2014 حبسنا، عاود بديت انا وحدي 2017 هكا، في la fin تاع 2017 بديت فيسبوك. بصح حبست، donc توسوس كي قال لك خوك هكا، قال لك بلي ماناش ماشي لقيت روحي، parce que podcast ماشي كيما هاد، كيما سيلفي وتهدر direct. Podcast فيه caméra، trépied، montage، تسمى يدي لك الوقت، وانا ما نبغيش الوقت. يقول لك le temps c'est de l'argent، تسمى انا غادي يدي لي الوقت ما يدخل لي والو. عاونه اي ولا 2000 مناش تبلي قد بصح رانا فيها. Mais خوك كي قال لك، هو ثاني كان d'accord، كان حاب يحبس؟ خويا هو اللي دمرني، انا ما كنتش، كنت نيه. هو قال لي رانا نضيعوا الوقت، ما كانش شغل، ما كناش حاسبين باللي les réseaux غادي يولي عندهم impact كبير كيما دروك. كنا دايرينها رشقه وحبسناها رشقه، هذا درناها plus زعما كي نكبروا تدخل يوتيوب taper تلقى روحك، تقعد تقول لك ما كنتش فاطن وكاع. Mais وشنو هما les vidéos، على واش كانوا يحكوا؟ Est-ce que كانوا déjà comédie ولا حاجة واحدة اخرى؟ انايا بديت هذاك الوقت مع خوك. ايه، كوميدي، واه هكا comédie، ça dépend. نحيتوهم كاع؟ نحيناهم كاع. علاش؟ ما خفت تدور بيا العجله، يقول لك يعاودوا يجبدوا. اوه ال passé المؤلم. 2012 هو زعما ماشي مؤلم ولا normal. Et donc 2014 2017 بديت وحدك؟ Fin 2017 بديت وحدي. كي صرات كنت متكسل هكا، جبت اوبو، شغل انا كنت ندير مواضيع اجتماعية انا. ايه، entre parenthèses، انا كي نهضر على sujet، شغل نهضر على problématique، ما نهضرش على بنادم معين. الناس شاولت تحسبني بلي راني نقصف في الغاشي. انا par exemple واحد منافق، نهضر على النفاق. شغل انا ندير لك plat تاع نفاق، الا انت منافق غادي تاكل منه، راك فاهمني؟ هما لا، ولا يقول لك انت راك تقصف في الغاشي. انا ما نعرفكش، انا jamais درت فيديو وهدرت X Y، شغل ذكرت اسماوات. انا نهضر problématique، واللي جات قداه يلبس، كاع ما تجيش قداه نديروا له taille على حسابه يلبس، هذا ما كان. Mais donc مع ال début. Un début بديت، donc هكا déjà كي راك تحكي لك تما كاين الناس ماشي d'accord مع ال contenu تاعك. Bon، انايا كنت بالنسبة ليا كنت نهضر هضره تاع صح. Les vidéos الاولين كانوا direct على هكا problématique ولا على واش كانوا؟ لا، les premières vidéos كي reprenit انت؟ واه، كانوا problématiques direct. و les commentaires كيش كانوا؟ Les commentaires، دوك فاهمك، دروك كانوا شغل كاين نقد بناء ليك، شغل كي تقرا انت تحشم وتتموتيفا باش تزير روحك. شاولا كاين نقد من التالي يجبد لك الوالده. Oui. الوالده، الوالده، فاهمني، يا الوالدة عييتك في les commentaires، شقيتك، ايا يسب لك الوالده. الحمد لله انا ما كنتش من العاجزين، راك فيها هكا شغل انا ماشي لاهي les commentaires. شاولا اللي نلقاه في الطريق، الحمد لله ربي كيما يقول لك قدرني وعطاني موهبة تاع نجاوب. تما كنت لي نجاوبه يسوبريمي commentaire. فاهم، الحمد لله. واش تقول للناس déjà كي تجاوب الناس؟ Est-ce que تريبوندي لهم في commentaire ولا privé ولا؟ لا، commentaire. Direct كيما هو دار تعاود. اه، هذه وانا كي بديت شغل كنت ندخل هكا نبارطاجي في les groupes مطلقات الجزائر، افغانستان، auto-école، خاطي كاع. شغل انت راك جاي تشري l'auto تشوفني انا هكا بشواربي وكاع نهضر، ايا تتنشع، surtout là ça dépend كنت باغي تشري l'auto، شريت l'auto ولا خطلوك ولا، تشوفني ترجع الحرفيه. مطلقات هكا منا يرجعوا الحرفيه. تما كانوا حاقريني، الحمد لله ما استسلمناش. Donc c'est normal que كانوا بالك les commentaires négatifs، parce que بالك الاولين ما كانوش forcément ال public تاعك، c'est ça؟ لا، هايا ما شغل ما مشي موالفيني، شغل انا صامت قعدت غير نبارطاجي ناقل. كنت نابوني groupe بلا ما نقرا اسمه غير باش نبارطاجي فيديو. ودرهي وتبارطاجي. الحمد لله، المهم ما كنتش نروح عند واحد نقول له بارطاجي لي ولا لوحي سوقا، الحمد لله خاطيني. اه، jamais jamais؟ Jamais jamais، شغل ما يقدش يجي انسان يقول لي انا دعمتك ولا. Déjà شفت البارح ال story تاعك، voilà، تقول باللي لا مابونيني يبارطاجيو. واه، اللي راهم ابونين. دوك نفهمك حاجه، هذا ال domaine فيه توسويس بزاف. دروك تروح عند واحد عنده les abonnés اكثر منك، يقول لك هذا راه يتلوحس عليا، راه يحوس يبان يدي لي les abonnés. ما على بالش بلي ال abonné عنده option قد ابوني مليار واحد بلا ما يديزابونيك. هو داير في راسه كون غادي ابونيني انا، ال abonné عنده ينقلع، سمعتني، وداير zéro abonné منا، علاش؟ اه، justement، علاش داير zéro abonné؟ Est-ce que هادي استراتيجي ولا zéro موسوس بزاف؟ لا لا، zéro abonné انا باش نعرف مين بديت. كي بديت كانوا zéro، ما كان كاين حتى واحد، و zéro كل ما نشوفها نتموتيفو، راني بادي من ال zéro وغادي ما على باليش وين راني رايح. وعلاش انا نابوني انسان غير باش نابونيه؟ شا ولاو يديروا؟ هو زعما soi-disant عنده public وانا عندي public، شا يدير؟ ابونيك غير parce que انت ابونيته، ما كان داعم ما كان والو، غير هذيك. شا ندير بها انا هذيك؟ واحد. Mais راني مابوني لك انت، même pas بالك ما تبغيش ال contenu تاعي، شا مابونيني parce que انا مابونيك؟ ما كان لا j'aime لا partage لا commentaire، غير شيعه. Je préfère نديزابونيك، هذه هي، وحدي ونشوف story تاعي هكا نلها غير روحي، ما نلهاش الغاشي، هذه هي. Même خوك ما ابونيتوش؟ واه، خويا نشوفه في الدار. L'entourage تاعك ولا les amis ولا زعما نقولوا الحومه؟ إيه، كي جيتني في l'entourage، تحية لصاحبي عادل، parce que هو رجل خفاء. شغل كي ندير surtout هادو les vidéos توالا هو يتورني معايا، شغل بلا ما يبان، شغل هو راه شايع في الغيبيه. عادل خوجه، هاي اللوصوص. عادل خوجه؟ خوجه، خوجه. خوجه، خوجه. احمد خوجه. واش يدير عادل؟ Est-ce que déjà كي تكمل فيديو تمونطيها كامل، est-ce que تبعدها له واش رايك ولا est-ce que déjà دير؟ عادل يكون معايا، parce que كاين des voix off، هو يكون يهضر في les voix off، parce que كون نهضر من بعد نمونطي غادي ما تجيش cohérente. شاولا كي يكون en même temps، même انا امبروفيزي وكاع تما يساعدني. هو كيفاش déjà كيفاش تخدم les vidéos تاعك؟ شحال تاخذ لك الوقت؟ Déjà باش نبداو، كيفاش تجيك l'idée تاع ال sujet؟ Bon، انا نكون برا، ça dépend كاع كيش نتانسبيرا. قادر شجرات انسبيريني، قادر بنادم، قادر geste. ايا من بعد نطلع للدار نخدم vidéo improvisation. À part les courts métrages اللي راني خادمهم اللي نكتب مال تاع comédie improvisation. OK، et c'est-à-dire من بعد كيفاش تبرودويزي هذيك la vidéo؟ من بعد شحال تاخذ لك الوقت؟ هكا 10 دقائق. parce que فيها 1 minute ولا 10 دقائق نكمل. وحدك ولا ما يعاون؟ donc قلت لنا من قبل عاد. لا، هو ما يعاونيش في المونتاج، يعاوني كي نكون ندير في la vidéo. شغل هو personnage، شغل ما يبانش. فهمني؟ sinon montage وكاع ماشي حاجه، زعما مونتاج خدمة وحدي. هادو ما تعلمتهم وحدك on va dire؟ كي مونتاج ساهلين. اه، au fur et à mesure تتعلم. OK، et mais est-ce que عندك هذيك الطبيعه، زعما نقولوا كي تكمل فيديو توريها l'entourage تاعك قبل ما تبوبليها ال public؟ est-ce que زعما خاف تقول بالك ما تضحكش ولا؟ لا لا. est-ce que بالك هاد l'idée راه يضحكني غير انا؟ لا، نوريها لهم ماشي بغرض تاع يقول لي حطها ولا ما تحطهاش، نوريها لهم غير هكا ويضحكوا كاع، هذا ما كان. تسمى انا de base كي راني درت ديك الفيديو عندي قناعة بلي هذه غادي تنحط، ماشي زعما غادي نحطها ونسقسي 10 بني ادم ولا فاليدا ولا نحطها ولا ما فاليدا واش ما نحطهاش. impossible غادي تعجب كاع الناس. des fois كاين عباد شي يقول لك كنت تعجبني شاولا دروك ماكش تعجبني. انا شا نقول له؟ في الوقت اللي دروك مانيش نعجبك، عباد ما كنتش نعجبهم وليت نعجبهم. راك فاهم؟ شغل impossible غادي نعجب كاع الناس. لاك باغي نعجبك روح لي في privé، قال واه لحسن هاك خلصني نولي ندير لك les vidéos غير كيما تبغي. طبطب لي في مخي حل، قال واه شراك باغي نهضر لك، تخلصني واه ندير لك غير انت les vidéos. لا بغا كاع يديروا لي كاع ديزابونو، غير انت تبعني. شاولا impossible، impossible غادي ندير لك غوستوك، parce que قادر انت حاجة تعجبك الاخر ما تعجبه، تما ندير لهذا وهذا وهذا، هذا ما كان. شكون باقين جا déjà؟ parce que كاين اللي عيطوا قبل، déjà عيطوا قبل ما تبدا l'émission، حابين نهضروا مع باقين جا. bon، باقين جا هو personnage milieu كيما حنا نقولوا في وهران. شغل خارج الطريق، سيت نحطه في des situations اللي ما تقدش تيماجينيهم. شغل واحد milieu كيش يروح يخطب، كي يدفع CV، انت شفت واحد milieu يدفع CV؟ حطيته في هاد les situations شغل باش نخرجه من هذاك ال personnage اللي هو شرير وكاع. و en même temps بينت باللي انسان milieu غادي يعيش في توسويس، غادي يكون يولي رابح العيب مع الغاشي. شغل ماذا بك تيفيتي تكون انسان milieu، parce que ما غاديش كاع تعيش عيشه شابه، فهمني؟ déjà الشخصية تاعك غادي تكون ضعيفه، وباش تكومبلي هذاك الضعف غادي دير الشر، فاهم؟ منين تنسبيرا كيما des personnages كيما باغينجا؟ est-ce que عندك déjà غير باغينجا؟ لا، عندي بزاف شغل الاخرين ماشي مسميهم. ماشي، فهمتك. باغينجا علاه؟ هو اللي هو parce que تلقى اقبال من ال public. Public ولا يدوموندي باغينجا باغينجا، عطيته اسمه، راني داير له personnage. من وقت à partir de شحال هكذاك، واش هي la vidéo ولا ال contenu اللي طرطق par rapport لكاع الاخرين، اللي كان كاين changement بين avant après؟ باغينجا. باغينجا، غير بان باغينجا. باغينجا غير الهرب بصح. et voilà، منين تنسبيرا déjà des personnages كيما هادو، باغينجا ولا واحد اخرين؟ bon، انا كبرت تقد تقول في quartier populaire، كنت نسكن في واحد quartier populaire، تما تشوف هاد الفئات، تشوفها مريح في القنت هكا، كي نقولوا هذيك باللغة العربية حواجبه، مهم راك فاهم، داير هكا وشغل مبخص باللاكوست، الزي الرسمي تاعهم هو لاكوست. تحياتي الناس اللي يلبسوا لاكوست، ولا ماشي هادوك اللي يتنقلوا بها، parce que كاين différence، كاين اللي يبغي لاكوست parce que ماركة عالميه، وكاين اللي ضعيف شخصية يلبس لاكوست. هذه هي. هذه هي. alors جا معنا في صديق، دخل معنا في l'émission سعيد محمد امين، manager تاعك الاحسن. Déjà مرحبا بك déjà ميرسي. محمد امين. et est-ce que واش كان يقول صح كاع début تاع l'émission؟ Premièrement, je vous remercie pour l'invitation. يعطيك الصحة انت كي جيت، merci beaucoup. هو الأحسن c'est un influenceur qui dit la vérité. Il est tellement spontané que كاع راه يقول c'est vrai. و des fois انا en tant que manager كاين شي صوالح وين نقول له à ne pas franchir، mais هو tellement il est spontané يهضر la vérité، il dit tout. Voilà، c'est الأحسن عطا الله. Déjà اسمح لي محمد، نقصت déjà بالك من ال rôle تاعك، mais ماشي انت ماشي غير manager تاع Non. تاع الاحسن، mais واش déjà واش دير كامل؟ Tu es réalisateur قلت لي، c'est ça؟ Je suis réalisateur scénariste de cinéma. الله يبارك. العام اللي فات بديت درت le premier court métrage تاعي 414، ربحنا به quelques festivals، كاع les participations اللي تاع les festivals اللي كانوا ربحنا فيهم. Il y avait des participations, des invitations في l'étranger, mais vu la pandémie اللي كانت كورونا وكاع، donc ما خرجناش، on n'a pas pu participer à l'étranger. Mais bon, je travaille في l'entertainment, tout ce qui est artistique, c'est-à-dire l'événementiel, cinématographie, musique. En tout cas, je fais le management artistique. Bon, c'est كيما نقولوا لحسن عطا، c'est la pièce maîtresse. C'est la pierre angulaire. منه بدينا نبنو. وعندنا une stratégie à long terme. Et Mohamed, c'est quoi le rôle d'un manager pour un créateur de contenu ولا influenceur par rapport à بالك un chanteur ولا acteur؟ Tout d'abord, il faut souligner que كاين بزاف، il y a plusieurs types de managers. كاين des managers اللي هما c'est des rabatteurs de marché اللي يجيبوا des marchés. كاين d'autres managers, c'est des managers de formation. C'est-à-dire كي يتلاقى مع انسان اللي عنده un talent, c'est une matière première، ومن بعد هو c'est à lui de modeler cette pâte باش يخرج منها l'extrait كيما نقولوا. وكاين des managers d'accompagnement, c'est-à-dire اللي يقول لك واش تهضر مع les médias, qu'est-ce qu'il faut، شنو تلبس، كيفاش تتعامل مع le grand public تاعك et tout. كاين plusieurs types de management, d'accord. Et la question بالك الحسن، c'est شغل واش هي ال différence بين زعما avant كي كنت بالك sans manager et après ليك انت، كيفاش راك تحس في الخدمه ولا في؟ ال manager déjà جاي professionnel عليك في خدمته، تما كي غادي تكون كاين مانيش عارف انا publicité ولا collaboration، manager يعرف كيش يهضر، ماشي كيما انايا شغل كاين des critères وكاع تاع management انا ما نعرفهمش. تما je préfère امين يهضر في بلاصتي parce que غادي يعرف شي يقول ويعرف كيش ي négocier وكاع، alors que انا ما غاديش نعرف. D'accord, donc فهمت. تسهل. واي، يسهل لي. OK. إيه انت محمد، علاش الحسن؟ علاش الحسن؟ Parce que الحسن pour moi, il faut savoir que الحسن déjà à la base, c'est un acteur professionnel, c'est un acteur اللي قرا acting، قرا scénario, c'est-à-dire كاين des acteurs en Algérie malheureusement اللي ما يعرفش يقرا سيناريو. الحسن c'est un acteur professionnel و les ambitions تاعه, c'est-à-dire il a toujours déplafonné la sphère de ses ambitions, c'est-à-dire toujours عنده طموح طالع. Les projets تاعه جايين conformes par rapport à mes projets. Voilà, c'est pour ça que الحسن en plus, au parallèle le talent اللي عنده, c'est une personne très crédible parce qu'il dit la vérité. Au début كان يدير des vidéos، كيما قال لك c'était un créateur de contenu، كان يدير كيما نقولوا صوالح تاع la conscience et tout, mais فهمنا باللي في les réseaux sociaux en Algérie, ça marche pas parce que le public تاعنا, c'est-à-dire surtout influenceur كي يكون un homme, je parle de sexe masculin parce que quand il s'agit de femmes, c'est plus facile. Un homme اللي كاين des couloirs اللي يروح فيهم، parce que لو كان تبقى تقول لهم تعطيهم des conseils, tout, ils cherchent pas à savoir. Les fans تاع les réseaux sociaux, c'est-à-dire les followers وكاع، شي يحوسوا حاجه de divertissement، تحوس تضحك، parce que علاش؟ في la vie تاعهم réelle كاين بزاف صوالح اللي كارهين منهم، le stress تاع الخدمه، هذيك la pression تاع الحياه اليوميه، يدخلوا les réseaux sociaux pour se divertir, voilà. Du coup رحنا شويه la comédie، عليها الحسن ولا يدير هذا. Mais à l'avenir ان شاء الله الحسن ما غاديش يكون باجينجا ولا غادي يكون حاجه واحده اخرى ان شاء الله. Acteur ان شاء الله. Acteur, voilà. Acteur, c'est-à-dire يخرج من c'est-à-dire من les réseaux sociaux ولا acteur c'est-à-dire هي contenu يتبدل؟ Non, هي شوف، ال acting في بلادنا الحاجه اللي صعيبه c'est que عندنا problème de casting، عندنا les produits قلال، عندنا la pression على les chaînes de télévision, vu que كاين بزاف les produits, les chaînes de télévision راهم قلال دوكا، je parle de chaînes اللي عندهم de la visibilité. Du coup, les réseaux sociaux شا ولاو كيما نقولوا un raccourci اللي قد يوصل l'acteur باش l'image تاعه تبان، باش يقدروا يولوا يعيطوا له. Sinon, le théâtre مات, on peut dire c'est mort chez nous. Donc كان دير théâtre ما كاش اللي يعرفك. Le talent ne suffit pas زعما بالتالي. Exactement. هذه هي، ما تكون موهوب وما يكونش عندك، زعما غادي نهضر من التالي، تكون موهوب ما يكونش عندك flux ناس تعرفك، ما كاش اللي يعيط لك. Très bien. نكوبيكم، اسمحوا لي، كاين appel. عندنا نسرين من بلعباس. مساء الخير نسرين. غزيان. الو oui، السلام عليكم. سلام، واش راك؟ ça va؟ راكم ça va؟ لاباس؟ اسمك غزيان، c'est ça؟ مزيان مزيان. مزيان، واش راك مزيان؟ ça va؟ ça va والله لا، très bien الحمد لله. واش راهي بالعباس؟ ça va الحمد لله، شوية حمان. او ماشي كيف كيف كنت تما كيما هنايا. لا لا، شوية الحمان انا. اه، واش دير مزيان؟ واش دير في حياتك؟ Comptable. نعم؟ Comptable. Comptable، comptable. في شركه. الله يبارك. Donc est-ce que تبع est-ce que déjà تعرف l'invité تاعنا تاع اليوم؟ والله ما سمعتش. Est-ce que تعرف l'invité تاعنا تاع اليوم لحسن؟ اه، زعيم الاحسن. الله يحفظك خويا، بارك الله فيك، الله يسترك. لا قول لي مزيان، قول لي صافي شحال وانت تتبع لحسن؟ تقول واحد العام ونص ولا. OK، donc صافي شحال عندها ما من les premiers، c'est ça؟ واه، من في الوسط. les premiers في انستا. آه. Et واش يعجبك في ال contenu تاع الحسن؟ الو مزيان، مزيان. باقي نجاوب. عزيزي. في. درنا en attente. مزيان، راك تسمع فينا؟ حناك. ألو. بالك الو. Oui مزيان، انا نسمعوا فيك. السلام عليكم. واش راك مزيان؟ Sincère. نعم؟ لي شيء عجبك فيه، قلت لك sincère. Exactement. Oui. Donc واش او معاك الحسن، هاي لك، تحب تقول له واش حبيت ولا تحب ت poser له une question، او معاك او يسمع فيك. Oui خويا. انا oui، السلام عليكم الاحسن، ça va؟ Ça va خويا، غا لاباس. الحمد لله والله لا. Ça fait plaisir خويا. الله يسلمك، انا عيط لك خويا كما قال لك غير باش نتمنى لك التوفيق وشوا باقي جا، اسمح لي. زوج دقات. هو اليوم هو كما قال لك اللي يضحك كاع في l'Algérie هو الاول، top un. الله يحفظك خويا، بارك الله فيك. ماشي مشكل، خليني نتمنى لك التوفيق ان شاء الله الله يحفظك. وتوصل وين ما راك باغي. ان شاء الله خويا، كيما اليوم. ما عندكش مزيان، ما عندكش question تحب ت poser ها له؟ ما كانش، ما كانش pour le moment. Bonne غير bonne continuation، هذه هي. هذه هي. اعطيك الصحه، merci beaucoup مزيان. الله يسترك خويا، تهلا لي في روحك والوالدة تاعك خويا. صحيح، الله يحفظك خويا. قول لي déjà الحسن، من وقتاش بداو هكا بالك الناس يشوفوك ال compte، يشوفوك برا يقولوا يعقلوا ولا يقول لك شفناك ولا شفنا ال contenu تاعك؟ Est-ce que تشوف première fois بالك صارت لك ولا؟ Sachant que نعرفوا هنا في الجزائر ما عندهمش هذيك الطبيعة تاع كي يشوفوا واحد معروف يروحوا له. توسويس تاع فاهمك كيش تصرا، فاهمك، والله لا عطيتني موضوع نهضر عليه. مليحه. تاع كيش تصرا، شغل هو يشوفك يعرفك، شغل الجزائريين كاع موسوسين، يقول لك انا غادي نروح عنده غادي يحسب روحه ومنا قادر يقزيني وكاع éviter كاع يجي عندك malgré que يعرفك. شاولا كاينه لقطة واحدة اخرى، خطره صرات لي في الطرام، شغل كانوا واحد الستة ولا يعرفوني، شاولا كاع حشمانين يجوا عندي، واحد جا دار ال courage وجا ايه déclencha هم، قالوا اه صا ولا يجوا، راك فاهم، شغل تعطيهم دمره كاع يجوا. ما فقت زعما علاش ما يحبوش يجوا ولا؟ كاين اللي يقول لي تبان شغل sérieux هكا، انا وجهي شغل م verrouillé اي كلود. ايا قلت لهم بلي انا هذه غير grimace تاعي، انا داير كيما هكا، ماشي زعما انا متكبر ولا. داير هكا. هكا جاي كيما هكا. هذا la maison. هذه هي. قل لي محمد، déjà نعاودو نولوا معاك، est-ce que كنت تحكي لي مقبل les différences تاع les différents managers اللي كاينين، mais est-ce que déjà كاين دوكا classement en 2020؟ Est-ce que كاين classement بين manager تاع créateur de contenu ولا acteur ولا chanteur ولا catégorie واحدة اخرى؟ هي tout d'abord il faut savoir que كي تقرا management and leadership، c'est-à-dire vous allez acquérir des techniques اللي تقدر دير بهم la gestion تاع n'importe quel organisme، c'est-à-dire même تقدر تحكم des vedettes، des ressources humaines ولا des entreprises ولا à gérer. Le premier rôle تاع manager c'est que يحكم un groupe يردو une équipe، parce que كاين une différence بين un groupe une équipe، d'accord؟ Une équipe c'est un groupe d'individus اللي عنده des caractéristiques différentes mais عنده un objectif commun، voilà. الحاجة الاولى، le manager c'est un formateur. لو كان manager ما يكونش un formateur، ما يعرفش النقائص تاع الانسان اللي راه يخدم معاه ويطورهم ويشوف الصوالح اللي ملاح ليه فيه ويستغلهم، c'est un mauvais manager، d'accord؟ دوكا باش نقولوا un classement تاع manager، كاين كيما نقولوا un manager تاع football. ولا manager de musique, c'est pas pareil, parce que le show business تاع la musique و le monde تاع le foot, c'est pas pareil. Les marchés ماشي كيف كيف، les كواليس ماشي كيف كيف. كاين بزاف صوالح, comment démarcher، كيفاش تبين الانسان اللي راك الموكل تاعك، كيفاش تبينه في احسن صوره. Du coup, ça dépend le créneau اللي راه exercer فيه l'activité تاع الموكل تاعك. فهمتك. Voilà, d'accord. عندنا برك appel من عند عبد المجيد من بلعباس. مساء الخير عبد المجيد. السلام عليكم، ça va؟ راكم en force بلعباس. والله لا رحمه. تحية الناس بلعباس. الله يسلمك. انا عيطت على جال حسين. نعم، واش alors صافي، شحال وانت تتبع حسين؟ حسين عندي متبعة واحد العام هكا. واحد العام déjà الاحسن. ملي كان يدير تاع la barre fixe هذيك. ايه واه، كي كنت ملي classé champion d'Algérie. اه، هذا يتبع خويا. اه. حسين. شغل دارني طريق راك. حاسبك حسين. توام توام، واه. التوام. قول لي مسح، قول لي عبد المجيد، est-ce que تبع ثانيك الحسن؟ ما كانش على باله بلي existé. لا لا لا، انا حاسبهم واحد، انا حاسبهم واحد. عندي وعندي الحسن في زوج. لا، احنا زوج. انا حاسب الحسن هو حسين، فاهمني؟ توأم. ما تقوليش découvrit ها دوكا هذه؟ والله لا هداوي، قسما بالله هداوي. بصح زعما كي découvrit دروك زعما عرفتهم باللي في زوج، زعما الله يبارك لنا، في زوج يعجبوني. الله يحفظك خويا. Alors déjà, bon, باش نبداو، الحسن حسين، bon, الحسن حسين des jumeaux, mais est-ce que كنت تبعت، vu que او معنا الحسن، est-ce que كنت تبع ال contenu تاع الحسن كوميدي؟ ال contenu تاع الحسن، الحسن يا اخي هو باكينجا. ايوا، راك تعرف، ça va. Les vidéos كاع، تقريبا كاع les vidéos اللي دارهم، مازال ما كانش فيديو ماشي شبابك، فاهمني؟ الله يحفظك خويا. وماشي زعما راني نحكي لك زعما انا من بلعباس ولا عندي صحابي من كاع les ولاية تقريبا، كاع يتفرجوا ولا كاع يعجبهم، فاهمني؟ هاي لك عبد المجيد. كي تخرج الفيديو بالك ب5 دقائق، 10 دقائق، يقولوا كاع متفرجينها. اه oui. Ça fait plaisir. قسما بالله. إيه، قل لي، هاي لك عبد المجيد ومعك الحسن، كاش ماك حاب تسقسيه ليه ولا الحسين يلحقها من بعد الحسين؟ تحية كبيره. انا نتمنى كاش ما نهار زعما يكون عندي مقابله معاه هو وخوه في زوج. الله يحفظك خويا ومرحبا بك في وهران. وانا زعما راني في بلعباس، ماشي بعيد عليا، نقدر نتلاقى به كاش نهار زعما يدير كاش événement ولا عفسه ولا نروح. ان شاء الله خويا، ربي يسترك، كاع ماشي بعيد. تما لو كان يدير événement déplacer؟ ن déplacer normal. وهران ما بعيداش عليا بزاف، انا عندي واحد 45 minutes نكون عندها في وهران centre-ville. ويعطيه. الله يسترك خويا. ما كان خويا، ورانا هنا معاك في كل بلاصه، وين تروح رانا معاك يا خويا. الله يحفظك، ça fait plaisir كاين public كيما انت يتبعني. نتمنى لك النجاح في حياتك كاع، المهنية والاجتماعية وكلش كاع. الله يسترك باقي ان شاء الله. يعطيك الصحه، يعطيك الصحة عبد المجيد، merci beaucoup. الله يحفظك، ونوجه تحياتي لطاقم راديو جو. جو راديو. يعطيك الصحه. دائما يجيبوا لنا الضيوف زعما غير les artistes والملاح، راك تعرف. ايا bien. الله يحفظك. كمل تبعنا عبد المجيد، يعطيك الصحه. نتبعكم في كل وقت ان شاء الله. ايا بسلامه. تهلاو. ايا نتمنى لكم النجاح ان شاء الله وتهلاو. صح. فؤاد من وهران، مساء الخير فؤاد. أوه، السلام عليكم. واش راك، ça va؟ لاباس خويا، كي راكم؟ الحمد لله. راك منرفي شوية واقيلا. لا لا، انا تنرفو، هضر معنا كاع الحسن ونتنرفو. الله يسترك خويا، بارك الله فيك. الله فيك. الله يخليك لوالديك. شوفوا، غير رانا نضحكوا، غير شوفوا. زوج دقات زعما، على كل حال تنرفو. باينة. الله يرحمه. Alors فؤاد، قول لي، صافي شحال وانت تتبع الحسن؟ مده مده، زعما راني شحال معاه، زعما هاد العامين هكا ولا. او معاك الحسن ويسمع فيك، est-ce que حاب ت poser له une question ولا حاب تقول له كاش حاجه؟ السلام عليكم. Oui خويا، ça va؟ لاباس الحسن، لاباس خويا؟ والله الله يرحمه خويا. ايوا، كاش جديد ولا والو؟ اه، في الطريق، راه في الطريق، كاين واحد les vidéos دوك. كاين جديد ياك؟ كاين صاحبي. ان شاء الله، ان شاء الله، انا نقارعو خويا. الله يحفظك خويا، شكرا. والله لا دائما نقارعو جديد تاعك. الله يسترك خويا. شغل ما عنديش هادو بزاف كلمات، عندي غير الله يحفظك وشكرا، الله يسترك. علاش انت كي دير باكينغ تجيك الهضرة هكا ما تهضرش؟ الله يحفظك. على بالي. صحيت خويا. فؤاد، يعطيك الصحه. ميرسي. كاش ما حاب تزيد تقول؟ الله يحفظكم وتهلونا فيه في الاحسن خويا. انا متهلين. بارك الله فيك. ومن بعد هو تهلو فيه، تهلو فيه. حاجة كبيرة الله يبارك هنا بلادنا الله غالب. الله يحفظك خويا. ماذا بك فؤاد، عندي question الاخرى. انت par exemple ماذا بك créateur de contenu ولا acteur كيما الحسن تشوفوا plus بالك في la télé ولا؟ ان شاء الله. على بصح الله يروح من البلاد هنا ما والله. جزاك الله خير. يعطيك الصحة فؤاد، merci beaucoup. بارك الله فيك. صحة بسلامة. الله يسترك فؤاد. صحيح الله يحفظك الحسن. اخويا. عندنا مكالمة الأخرى قبل ما نكملوا l'émission. مساء الخير، شكون معنا؟ السلام عليكم. واش راك؟ معكم مراد. مراد من وهران. واش راك مراد؟ ça va لاباس غاية، وانتم لاباس؟ الحمد لله الحمد لله. alors مراد déjà منين تعيط لنا؟ سوا من وهران، انا ما نعرفش mais بالك الحسن يقول لي. راني نعيط من الكمين. من الكمين. هيا الله يبارك. الله يبارك. alors قول لي مراد، est-ce que تتبع المحتوى ولا تتبع ال contenu تاع الحسن؟ نتبع les contenus تاع الحسن واغلبيه صناع المحتوى في انستغرام. OK. وانا fan تاع الحسن من les بداية تاعه مع زهير comédien وكاع. الله يسترك خويا، صحيت. يعرف التاريخ هذا، تخبي ولا ما تخبيش les vidéos مراد يجبد لك التاريخ تاعك. هو يعرف. الله يحفظك مراد. الله يسترك الحسن. مراد ça fait grand plaisir، واحد خارج من وهران من الغرب الجزائري، très bon comédien، يعرف شي يقول toujours. تاني les stories تاعه تاني يبازو sur un point. لا الله يبارك، انا نقول لها bonne continuation وكمل كيما راك. ان شاء الله خويا، ان شاء الله ربي يسترك خويا. كيما راك الله يحفظك خويا. ميرسي مراد، يعطيك الصحة. واش ماك حاب تزيد تقول مراد؟ ما شاء الله. ما كان انا بغيت نقول لها غير bon courage وكمل فيها راك غاية وصافي. ان شاء الله نشوفوك في التلفزيون الجزائري. الله يسترك خويا ان شاء الله. كوميديا كيما هو تشوفها هكا تموت بالضحك، كرشك تشدها بالضحك، ما التلفزيون ما كان والو، ما كانش حاجة تضحك ولا واحد يقول الصح. الله يحفظك خويا. تروح الانستغرام تضحك مع الحسن باقي صاحبي. صحيت باقي جا. الله يسترك. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة مراد. merci beaucoup. زعما bon courage. الله يحفظك. مع السلامة. كذبت عليكم، مازال مكالمة واحدة أخرى. عندنا حنان من غليزان. مساء الخير حنان. السلام. الغرب راهو بقوة. Oui باقي c'est normal. alors حنان، صافي شحال وانت تتبعي الحسن؟ صافي عندي بزاف، انا من les fans تاعو. Oui. alors واش يعجبك في ال contenu تاعو ولا واش راكي حابة تقولي له ويسمع فيك ويهضر معاك؟ oui، الحاجة الاولى bonne continuation. الله يحفظك. حاجة زوجه زعما نشوفها parmi الناس اللي يديروا حاجة عندها contenu، genre ماشي حاجة تاع شكيلو صاي. d'accord. و كاين حاجة زعما ما تعجبكش هكا، زعما باش نصمطوا الحالة، كاين حاجة ما تعجبكش في ال contenu تاع الحسن؟ وقت ما شربي وقت ما كاش. très bien، يعطيك الصحة حنان. عليك كاش ما كي حابة تقولي، كاش ما كي حابة تقولي الحسن؟ الحسن تهلا عليك في روحك و bye bye. الله يحفظك حنان. الله يسترك. صاحب سلامة حنان، يعطيك الصحة. الغرب كان en force في les appels non؟ Est-ce que على بالك تدخل statistiques تلقى Alger. Alger كثر. اقسم بالله متابعين وفيين راهم في وهران. Ça fait plaisir، وتحية كاع هادو اللي عيطوا لي دروك كامل، parce que داو من وقتهم وعيطوا لي. Ça fait plaisir، هكا تحس باللي شغل عندك بلاصة في قلبهم، parce que كاين différence بين انسان غير يتبعك غير هكا و abonné و fan. شغل انا مصنفهم par catégorie، كاين اللي يتبعك اختي قارع وين انت تغلط ويبان، des fois دير 20 story شابه، story واحدة ماشي شابه يكومونتي لك سمعتني. وكاين abonné يبغي les vidéos تاعك، وكاين fan يبغيك انت ويبغي les vidéos تاعك. صرات لك هكا زعما بالك وين غلطات هكا، غلطت بالك بوبليت حاجة ومن بعد قلت نحيها، ولا بالك انت محمد دخلت en tant que manager كونسييت الحسن؟ Non. هي généralement حنا نشوفوا كاع les produits قبل ما يبارطاجيهم. Du coup كيما قال لك قبيلة هو، c'est-à-dire هو كي يخدم une vidéo يخدم عن قناعه، mais le concept مدروس من قبل، le concept en général مدروس. حنا ما عندنا خط تنسيقي كيما les chaînes de télévision، عندنا une ligne éditoriale. Éditoriale, oui. عندنا une ligne éditoriale نتمشى، c'est-à-dire كاين واحد المواضيع ما نبغوش ندخلوا فيها parce que ما ça sert à rien. حنا on est des artistes، ان شاء الله بربي نمدوا un contenu شباب le grand public تاعنا. Du coup كاين واحد الصوالح ما ندخلوش فيهم à éviter pour باش نضمنوا، c'est-à-dire نقعدوا غير في la ligne تاعنا، رانا نمدوا du divertissement كاع. ان شاء الله بالك لو كان يكون كاين un autre concept ندخلوا في la ligne éditoriale راح تتبدل، possible. Voilà. كل واحد شغل كل واحد يخدم خدمة اللي يعرفها، ما غاديش تا comédien تلعبها سياسي. كل واحد يخدم خدمته. فهمتك. Et est-ce que كاين des collaborations مع بالك des créateurs de contenu واحد اخرين ولا des artistes واحد اخرين ام جايين بالك في les vidéos تاعك ولا في un format ولا concept ما زعما شفناكش فيه؟ Pour l'instant عندي غير مع سفيان حومه. جا l'émission سفيان حومه، الحيوه. عندي غير معاه. Si. و كاين un produit واحد اخر. Produit نقولوا normal. احكي. احكي انت. قول. هي كاين un clip. Un clip ان شاء الله qui va sortir très prochainement، وين كان l'acteur principal، les acteurs principaux c'est الحسن، c'est un autre youtubeur influenceur très connu ثاني من عندنا من وهران، لعب فيه، مش باين نقول الاسم شكون. نقدروا ندوفينيو. احنا نعطيكم un indice، genre c'est juste que le tournage راه حابس actuellement parce que ما راش هنا en Algérie. خلاص عرفناه شكون. حابس هنا. او يقرا الانجليز. انا نقراو فيه يجي، ما نقولش وين، donc نقراو فيه يجي باش نكملوا le tournage نتاعنا. عندنا l'artiste c'est عبد الصمد بخضان، نوجهوا له تحيه، c'est un ami تاعنا. تحيه. C'est un très bon artiste اللي راه طالع و اقوى مغني في الكره الارضيه. C'est une chanson classique، très belle chanson، c'est un très bon chanteur اللي راه جاي ان شاء الله. بالك vous allez le découvrir في la télévision vu que راه il a participé dans une émission اللي normalement بدات دير la diffusion تاعها، بدات، c'est un concours واقيلا في une chaîne de télévision algérienne. Le projet هذا، c'est-à-dire le clip il est scénarisé. Donc الحسن، انت الحسن لعبت خدمت في ال projet هذا en tant qu'acteur تسمى clip، mais ماشي في الغناء ولا non؟ لا، انا غير اكتيت. كاين. وصامد هو اللي هو chanteur. ما على بالكمش وقتاش بالك يخرج هذا؟ Le clip يبدا يخرج à partir normalement مور le 8 janvier. D'accord. D'accord, ان شاء الله bon courage. Et mis à part بالك les réseaux sociaux، est-ce que شايف روحك تخرج من plateforme تاع social media تسمى، que ce soit فيسبوك، انستغرام، يوتيوب، تيك توك؟ Déjà هنايا est-ce que راك disponible في كاع les plateformes، non؟ راني فيسبوك وانستا وتيك توك، شوية سناب. شوية سناب، يوتيوب ما يوتيوب كانت عندي chaîne. Phobie ولا وشنو؟ كانت عندي chaîne ونسيت mot de passe، نسيته، ايا راني حال chaîne واحدة اخرى. مازال. Sinon قلت لي لا راك باغي تخرج. Oui. ما جاتش عندي، انا ماذا بيا نبان، ماذا بيا نبين ال talent تاعي. شنو نعرف محمد محبسك، non؟ هو ثاني ماذا بيه نبان. شغل راك مبلع على سبع في cage من التالي. D'accord، mais واش راك حاب، c'est-à-dire كي راك تقول ماذا بيك تبان، وين راك حاب تبان، في واش زعما، واش راك تاكسبتي، واش ماكش تاكسبتي؟ نبان en tant qu'acteur. OK. نقدر ندعم الاجابة تاعه. Bon، بالك على بالكم كاع، ما كان نعاود نقول باللي c'est-à-dire la ville d'Oran ولا l'ouest فيه بزاف les ressources humaines، فيه بزاف les artistes، d'accord، فيه des talents زعما énormes، mais هادو les talents c'est-à-dire اللي قالهم un encadrement، c'est-à-dire اللي قالنا des boîtes de production qui اللي ما عندناش des grandes boîtes de production au niveau d'Oran اللي راهم c'est-à-dire يديروا la découverte ولا يحوسوا على les artistes ولا. ثاني حاجة واحدة اخرى، عندنا notre problème c'est que le siège تاع الشركات الكبرى كاع متواجد في Alger، تما ما عندناش des sponsors كبار pour financer les projets. C'est-à-dire عندنا des scénaristes، عندنا des réalisateurs، عندنا des très bons، d'excellents acteurs اللي راهم abandonnés، c'est du pétrole non exploité direct. Très bien، خلاص l'émission rapidement، يعطيكم الصحه. قول لي un dernier mot محمد. Je vous remercie énormément جو راديو، يعطيكم الصحة وكملوا ان شاء الله و ça fait plaisir والله، يعطيكم الصحه. يعطيك الصحه pour l'intervention تاعك. Et لحسن، un dernier mot. الله يخلي لي والديا وصحتي. وال public اللي يبغيني، وتحية ليكم. ان شاء الله، ان شاء الله يعطيكم الصحة انتم اللي كنتوا تسمعوا فينا. نعطيكم rendez-vous نهار 3 الجاية من 1 ل2. Social Club, les influenceurs sans filtre.